السلام عليكم، نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. نتلاقاو مره اخرى في القناه ديالي لمسه الدعاء، وغادي نقدم لكم وصفه جديده سلا شارلوت او فريز. انا درتها بمناسبه عيد الحب بيسكو درتها سو فورم دو كور اي جلي غارني دو فريز ايغالمون. الناس اللي بغاو شي فكره لو 14 فيفري، سينون راه كتبقى حلوه لجميع المناسبات وكتجي غزاله وكتحمر فريمون الوجه. تقدروا تصايبوها بدوطخ فروي pas forcément les fraises. Elle est très garnie من الداخل également de fraises et de mousse de coulis de fraises. غادي نخدموها بلي بسكوي شارلوت. غادي تشوفوا معايا طريقه التحضير وكاع المقادير في الفيديو. واللي مازال ما اشتركش في القناه ديالي نتمنى يشترك ويفعل الجرس، راه كنحط كل سيمانه une nouvelle vidéo. et je suis également disponible sur les réseaux sociaux. كنحط دي ريل وصفات في 15 سكوند حتى 30 سكوند. ويلا هو معايا الكوزينه باش نشوفوا اول حاجه نصايبوا لهاد الحلوه الزوينه. اول حاجه نصايبوا هي لو سيرو. غادي نحتاجوا ليه 100 ملل ديال الماء في 70 غرام ديال سكر سنيده، وغادي نحطوه في العافيه ما يغلاش بزاف، تقريبا 10 ديال الدقائق. انا راه اون فوا بدا كيغلى حيدته من العافيه. غادي نزيد عليه السكر فاني، خليتها ديال السكر فاني صافي. وها لو سيرو ديالنا برد. تاكدوا ان لو سكر فاني داب لكم في هذاك الماء، وغادي تحطوه في ان بول باش يبرد على خاطرو. وغادي ندوزو دابا لاموس ديال الفريز. غادي نصايبو اون بروميي لو كولي دو فريز. هنا استعملت 250 غرام 250 ملل عفوا ديال الكولي دو فريز. غادي تطحنوه وغادي تعبروه وتشوفوا شحال عطاكم. هنا غادي نديرو في كاسرونه وغادي نخليه يغلى شويه. غادي نزيد عليه 80 غرام ديال السكر سنيده بحكم ان لا كريم اللي غادي نخدم بها هولالا اي ديجا سكري. تقدروا تزيدوا كثر ولا تقدروا تزيدوا قل على حسب القياس ديالكم. غادي ناخذ 4 الوراق ديال الجيلاتين، غادي نديرهم يذوبوا في الماء حيت غادي نزيدهم على لو كولي. كيف ما قلت لكم الفريز تقدروا تستعملوا حتى 400 ملل ديال الفريز مطحون. قد ما زدتو قد ما غادي يكون لا كريم بلو روج. قد ما نقصتو من الفريز قد ما غادي يكون لا كريم ان بو روزي بحال اللي غندير انايا. سي بون. هنا لو كولي راه غلا، خليته تقريبا 10 ديال الدقائق. غيبدا يدير دوك الفقاعات، زولوه من العافيه. غادي نعصر دوك 4 الوراق ديال الجيلاتين. راه ديجا وريتكم لا جيلاتين اللي كنستعمل 100% بيان سور حلال. غادي نخلطوا لا جيلاتين باش تذوب لينا في السائل. غادي نصفي لو كولي ديالنا باش يجينا ليس، حتى غادي نخلطوه من بعد مع لا كريم. غادي ندوزو هنايا في الصفايه وغادي نزول منه داكشي اللي ما خاصوش يبان في لا كريم. بعد ما صفينا لو كولي ديالنا دو فريز وخليناه يبرد، انا عبرت 300 ملل ديال القشطه الطريه كنستعمل هولالا اللي ديجا سكري. غادي نزيد عليها 170 غرام ديال الجبن كريمي. تقدروا تستعملوا هذا النوع هذا ولا جبلي ولا اي نوع اخر. وغادي نطلعوا لا كريم بلو باتور الكتريك. بعد ما طلعت لي لا كريم غادي نزيدو لو كولي دو فريز اللي برد تماما، وغادي نخدموا لا موس ديالنا على خاطرها. كنأكد سمحوا لي على لو كولي دو فريز خصو يكون بارد، سينو غادي يشوتي لكم سامبلومون ديك لا كريم اللي صايبتو من قبل. تقدروا تزيدوا كيف ما قلت لكم في لو كولي دو فريز، تقدروا تزيدوا حتى 400 ملل. قد ما زدتوا لو كولي دو فريز قد ما لا كولور ديال لا موس ديالكم غتولي بلو روزي. انا استعملت هنا تقريبا كيف ما قلت لكم 250 ملل. هنا في لا ديكوراسيون اي في لو كولي دو فريز وايضا في لي فريز كوبي من الداخل استعملت كيلو ديال الفريز، راها كافيه. غادي نخدموا لا موس ديالنا بشويه بشويه من التحت للفوق، ونزيدوا ما غنزيدوش كلشي، ما غنزيدوش لو كولي دو فريز في خطره، بشويه بشويه باش يتجانسوا لينا العناصر. لا موس ديالنا وجدات كيف ما قلت لكم اني با تري روزي مي لو غو ديال الفريز راه واجد
ولا جيلاتين غادي تشد لينا ايغالمون لو بيسكوي اللي غادي نشوفو ايضا اللي غنستعملو، وغادي تشد الحلوى كامله في راسها ان شاء الله حيت مستعملين لا جيلاتين. انا لي بيسكوي بوطوار ديالي غادي نحاول نقطعهم شويه باش يجوني مقادين مع لو مول اللي غادي نستعمل. هاد لي بيسكوي بوطوار تقدروا تلقاوهم في محلات التجاريه الكبرى وعند الحوانت ايضا، راه تا هما لين الحوانت كيبيعوهم. تقدروا تخليوهم طوال كيف ما بغيتو على حسب نتوما كيف بغيتو لو غاتو ديالكم يبان من الجناب. هنايا بور لو مول انا استعملت ان مول ان فورم دو كور. هنايا كنأكد لكم على خصكم تحيدوا القاع التحتاني ديال لو مول. هي من الاحسن تستعملوا ان مول كيتحل، غادي تاخذوا ديريكتومون الطبسيل ديال التقديم وغادي تبداو تقادوا فيه لي بيسكوي. انا لي بيسكوي راه لي زي ترامبي في لو سيرو اللي برد اللي صوبنا من قبل. لي بيسكوي بودوار فيهم دو كوتي، فيهم ان كوتي حرش فيه سنيده وان كوتي رطب. لو كوتي اللي غادي تابيميو بلو سيرو هو لو كوتي اللي ما فيهش سنيده، وغتخليو لو كوتي اللي فيه سنيده من برا. انا راني كنقاد في لو بيسكوي. هذه هي المرحله الصعيبه ديال لو مونتاج ديال لي بيسكوي، وبحكم بانني استعملت ان مول سو فورم دو كور جاتني شويه صعيبه، ولكن غادي تنجحوا ان شاء الله. هي كتطلب شويه ديال الخاطر. سي بون هنا اونفان صيبت لي بيسكوي ديالي. هنا غادي نصيبوا القاع ديال لو غاتو. علاش قلت لكم هنايا ديريكتومون ديروا لو حطوا لاسيت باردون دو بريزونطاسيون باش تجيكم سهله. الا مشيتو خليتو داك القاع ديال لو مول غادي يكون صعيبه شويه باش ديموليوها. غادي نحط ديريكتومون هذوك لي بيسكوي اللي قطعت من قبل، غادي نديرهم في القاع ديال لو غاتو ديالنا باش نديرو اون باز دو غاتو من التحت. وما تنساوش ديما تابيميو لي بيسكوي ديالكم في لو سيرو باش تبقى رطيبه، باش تبقى الغاتو ديالكم رطبه. لو فون دو مول ديالنا واجد، قاديت لي بيسكوي مزيان. غادي نبدا اون بروميير كوش دو موس او فريز، وغادي تاخذوا كلكو فريز غادي تقطعوهم ان بوتي مورسو حيت فوزالي غارنير لو غاتو من الفريز حتى من الداخل. خذوا تقريبا واحد رابعه صغيره وقطعوها ان بوتي كوب باش تحطوها فوق هاد لا كريم. غادي نقاد لا كريم ديالي جوست اون لا ريبارتي في جناب باش كاع لو غاتو يكون غارني بلا موس او فريز. غادي نزيد لي بوتي كوب دو فريز كيف قلت لكم. بعد ما قادينا لي فريز ديالنا من الجناب ومن الوسط مزيان، غادي نعاودو اون بوتيت كوش دو موس او فريز من فوقهم، وغادي نزيد فوقهم لي بوتي مورسو دو بيسكوي ابيمي دو سيرو. وهانتوما معايا في لا فيديو.
اي كوم ديرنيير كوش غادي نديرو اون كوش فين دو موس باش نغطيو لو غاتو ديالنا من الفوق كامل. فهاد لا دوزيام كوش اللي درنا تقدروا ديروا لي فريز، مي انا من الاحسن جو بريفير لي فريز يجوني غير في طبقه واحده. صافي هنا غادي نغطي لو غاتو ديالي كامل من الفوق حتى ما يبقى يبان لينا والو. لي بسكويت تغطاو كاملين. كاين اللي كيبغي يديرها شويه غارقه، يعني لي فريز فون تيتر مزوقين باينين الداخل شويه غارقين. انا جو بريفير لي فريز يجوني من الفوق مقادين مسطحين، وكل واحد ولو شوا ديالو في لا ديكوراسيون بيان سور. صافي غادي نكمل التغلاف ديال لو غاتو ديالي كامل من الفوق، وبقاو معايا في التتمه ديال لا فيديو. هنا غادي نحطها تبرد في الثلاجه ليله حتى الغد ليه، وغندير لا ديكوراسيون فينال ديال لو غاتو. بعد ما جي بيان ريبارتي لا موس من الفوق غادي نغطيها بابي سولفوريزي وغنخليها تبات ليله. الا كنتو زربانين بها على الاقل خليوها 4 اور. vu qu'on a utilisé la gélatine كتعاون لو غاتو يشد فراسو مزيان. الغد ليه دزت لا ديكوراسيون غادي نستعمل دي فريز غنشكلهم على شكل وريدات. غادي نوريكم الطريقه كيفاش كندير. كنفلحها وكنحاول نورك عليها من العريشه ديالها من الفوق باش كتعطينا هذا التشكيل هذا الزوين. سي تري سامبل هاد الطريقه هذه، وكتخلي هادوك العريشات ديالها كيخليو منظر زوين من الفوق. غادي نشكل شي دي فريز بهاد الطريقه هذه، وغادي نقطع دي فريز على طولتهم باش تا هما نزوقهم من الجناب. و لا ديكوراسيون كتبقى فاكولتاتيف، وكتبقى كل وحده وكيفاش كتقدر تصايد دير ليها. تقدروا تاخذوا غا دي فريز صحاح بحال هكاك بالعريشات ديالهم وتحطوهم من الفوق كيعطيو منظر زوين، ولا تقدروا ديروا بحالي ولا تقدروا ديروا شكل اخر. عطا الله شحال من واحد كيفاش صايب لا شارلوت، كاين اللي فريمون بدا فيها بزاف اي بوكو دو شيف لون ريفيزيتي ايغالمون، وكل واحد يزوقها كيف ما بغا كيف قلت لكم. لي فريز ديالي راهم واجدين. هنا اون فا ديمولي لو غاتو. كيف ما قلت لكم هذا لو مول هذا الي بلو فاسيل كونترولي، وفاش كتحطوها في طبق التقديم كتجيكم ساهله، راها كديمولا فاسيلمون. واخا تخسر لكم الجناب ما تخافوش، راكم غادي تزوقوها من الفوق بلي فريز اي بلا ديكوراسيون اللي غادي تناسبكم. شتو راه كيجيو لي بيسكوي شادين فراسهم غراس على جيلاتين اللي استعملنا في لا موس و فريز. هنا جو في كومونسي لا ديكوراسيون. غادي نستعمل هادوك لي ديكوب ديال لي فريز من الجناب، اي لي فريز اللي خليت بالعريشات ديالهم درتهم من الوسط كيف ما كتشوفوا. كيجي منظر زوين اي كيجي تري فري. اي جو في اوتيليزي ايغالمون لي ميرتي من الوسط. تقدروا تزينوها بكاع لي فروي روج راها كتجي زوينه بزاف، ولا تقدروا ديروا ليها كيف قلت لكم كو دي فريز، وكل واحد والطريقه ديال التزيين ديالو. في هذه المرحله هذه صافي راه كتكون لا شارلوت ديالنا وجدات، اي كتبقى لا ديكوراسيون كيف قلت لكم فاكولتاتيف، كل واحد كيفاش كيدير ليها. هنايا خديت حتى جايب حلواني ودرت واحد الوريدات صغيورين كيف ما كتشوفوا. Et je vais commencer à faire napper les fraises.
هنا درت واحد الغلط، ما كانش عليا نصايب دوك الوريدات ديال لا شونتي من قبل ما ندير ناباج، كان عليا ندير ناباج قبل ما ندير دوك الوريدات. هنا شديت غير لا كونفيتور ديال الفريز، درت لها شويه الماء وخليتها تغلى واحد 5 مينوت، هي اللي كنابي بها. الا كان عندكم لو ناباج من الاحسن. سي تو. اون فا نابي اوسي لي ميرتي باش تعطينا ديك لا بريونس. وهذوك الوريدات اللي خسرت بلا كونفيتور راه غادي نعاودهم باش تبان لا فالور ديالهم كتر. اوكي، لمسه اخيره زدت على داك لو روبون كيعطيها منظر زوين. غادي نشكل وريده من الجناب، تقدروا ما ديروش على حسب المتوفر. انا خديته من عند المحلات ديال الحلوى، راه كاين دو ديفيرونت كولور، راه هي كتجي زوينه في المنظر بزاف. صافي، والحلوى ديالنا راه وجدات، انا راه قطعناها وبدينا كناكلوا فيها، ما قدرناش نتحملوا نشوفوها وما ناكلوهاش. هنا غنوريكم لا ديكوب. كيف ما كتشوفوا راه لو بسكوي كيجي فازك، وهذيك لا بارتي سكري كتبقى باينه من برا لو غاتو. لا موس كتجي تري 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 ديليسيوز اي تري اونكتوز. نتمنى فريمون تجربوها وتفرحوا بها احبابكم في عيد الحب كيف ما قلت لكم، ولا في مناسبات اخرى. وميرسي بوكو الى كنتو شفتوا هذا الفيديو، والناس اللي كيشجعوني لحد الان. وما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي وتشجعوني للمزيد من الوصفات. ونتلاقاو مره اخرى في قناه، في نفس القناه في وصفه جديده ان شاء الله. ميرسي بوكو، بسلامه.